بداية نجحت حملة مقاطعون اللي أطلقها الشعب المغربي، فكرة رائعة من فترة لمقاطعة بعض المنتجات اللي غلي ثمنها بشكل شاف الشعب إن هي شكل مبالغ فيه وإنها فيها نوع من السرقة. حلوة نوع من السرقة دي، واللي مسؤولين عنها أو يعني ملاك هذه المنتجات مسؤولين كبار. بعد النجاح الحملة الأولى الشعب تحمس واكتشف ان هو في ايديه قوة سلمية غير طبيعية هي بكلمك عليها. عمل حملة جديدة ضد مهرجان موازين. ايه مهرجان موازين وايه الحملة اللي عاملينها؟ مهرجان ده بيعتبر اكبر مهرجان موسيقي غنائي في الوطن العربي. ليه الشعب دعا كده؟ بسبب الوضع الاقتصادي اللي بتعيشه المغرب. قال لك ايه الملايين اللي هتتصرف ده، والمنطقة اللي بيتعمل فيها المهرجان الناس بتموت من الجوع. المواطنين بدأوا حملة بيرفضوا فيها إقامة الحفلة الموسيقية في وسط الأوضاع دي اللي فيها المغرب. شوف فاكرين الصورة اللي نشرتها لكم الشعب قوي قد ايه لما بيبقى واقف بس هو مش فاكر قوته، مش فاهم قوته. فاكرين المقولة الرهيبة التي استعرناها بتاعت اللي هي كانت قصة عملناها في المقدمة، حتى يتعلم الأسد الكتابة ستظل كل القصص تمجد في الصياد والشعب هو الأسد. فاكرين القصة دي؟ الشعب المغربي في لحظة من أحلك اللحظات بيدي درس قد إيه أنت تقدر، قد إيه الشعوب تقدر. ده اللي بقى النهارده هوريك الهند عملت إيه في العصيان والإضراب. امريكا مارتن لوثر كينج عملوا ايه، ازاي الاضراب والعصيان بيجيب نتيجة مهولة. واعتقد ان هو يعني بيعتبر من اسلم الحاجات، من اضعف الحاجات اللي ممكن تعملها، لان كل المطلوب انك تلزم بيتك، كل المطلوب انك ما تشتريش، كل المطلوب انك تقاطع. بس الناس تعمل ده، الناس كلها معظم الناس تعمل ده، النتائج بتكون ساحقة، الحكومات بتركع. تعال نشوف جزء من الحملة اللي أطلقها الشعب المغربي للمقاطعة لمهرجان موازين. الميزانية ديال المهرجان ديال الموازين فيها جوج ديال المشاكل. المشكل الأول هو أنه ما كنعرفوش شكون عطى شحال، بمعنى شنو هي المساهمات ديال المؤسسات اللي تابعة للدولة، شنو هي المساهمة ديال القطاع والشركات الخاصة، ثم ما تنعرفوش موازين بالميزانيه اللي كيتم التحصيل ديالها مع جميع انواع الثقافه والفن والانفتاح دون ما استثناء، الا اننا كنقولوا اننا حنا مع اولويات ديال الشعب المغربي. شاكيرا كتغني، انا شخصيا كرشيد البلغيتي كتعجبني شاكيرا، ولكن شاكيرا مناضله من اجل التعليم والنهوض بقضايا تعليم الاطفال في امريكا اللاتينيه، وعطات 400 ألف دولار باش تعاود تبني مدرسة قديمة طاحت في الزلزال ديال هايتي. أنا عندي مشاكل كارثية على مستوى التعليم في البلاد. علاش اللي ما نذكرنا على التعليم أولا، ثم شاكرة عندي إمكانية أنني نشوفها في MTV. كل جملة من دي جمل رائعة جدا. قال لك احنا مع الثقافة ومع الفن ومع الإبداع بكل صور، لكن هدفع فلوس زي دي لشاكيرا واعمل ما انا نشوفها في التلفزيون نصرفها على التعليم. مهرجان فني مش طيارات، مش طيارات بيجيبها، مش مؤتمرات ملهاش لازمه. اصل مؤتمر الشباب لكل العالم ونوزع فيه 3000 4000 ويتصرف عليه 300 400 مليون. حمله المقاطعه كانت كبيره جدا، وده اللي خلى الحمله توصل للبرلمان اللي اعلن اعضاء منه تضامنهم مع الحمله. الاجتماعيه والتعامل مع هذه المطالب الاجتماعيه، وفي نفس الوقت كنشوفوا بانه المهرجانات لا زالت مستمره وتصرف من اموال الشعب وبتمويل من مؤسسات عموميه. السيد الوزير، وحنا جايين للبرلمان الاف ديال الطلبه وديال المعطلين واقفين. واش هاد الناس اليوم محتاجين للمهرجان؟ واش هاد الناس محتاجين للرقص؟ واش هاد الناس محتاجين للغناء؟ السيد الوزير، المهرجان ما عمره ما كان حل باش نلهيو الشعب. المهرجان كيكون مين كتكون الدنيا بخير. الشعب المغربي يعاني من مشاكل، وحنا في البرلمان مسؤوليتنا اننا نبلغوا الحكومه والراي العام اننا نديروا المهمه ديالنا، هو ان الشعب اليوم ما محتاجش المهرجان.
ممكن انه يكون مهرجان في سنوات مقبله، ولكن هذه السنه بالذات احنا ما محتاجينش المهرجان. احنا محتاجين الفلوس الملايير اللي كتدعم بها المؤسسات العموميه كتدعم بها المهرجان تمشي للطلبه المعطلين والشباب اللي كيحتاج اللي كيقلب على الشغل واللي كيتحرق الشمس كل نهار امام البرلمان ونتهم باننا ما كنقوموش بالدور ديالنا لان ما كندافعوش عليهم. حرام يكون المهرجان هذه السنه، حرام اننا نستمروا في واحد العناد، وحرام اننا نعطيو الفرصه لواحد اخرين يركبوا على هذا الموضوع ديال المهرجانات على اساس انه ماشي وقته. بغينا نبلغوك الاستياء ديال المواطنين وديال المغاربه من مهرجانات هذه السنه. كلام محترم جدا. على فكره الهاشتاج اللي طلعته المخابرات ابو تريكه عميل قطر راح في الوباء ويتصدر دلوقتي الترند في مصر. تريكه اسطوره عربيه، مش بس كده، وفي المرتبه الرابعه ابو تريكه خط احمر. تريكه اسطوره عربيه نمره 1، ابو تريكه خط احمر نمره 4. عشان اهو تريكه اسطوره عربيه اهو. في ظني ان ربنا هيصبح رئيس النادي الاهلي يوما ما. كن على يقين يا محمد باذن ربك، باذن ربك. الهاشتاج مكسر الدنيا، بس عشان تبقوا عارفين الحكايه ماشيه ازاي. واختفى تماما الهاشتاج اللي اتعمل المخابرات اللي كان كله مليان شكرانيه، الغالب الاعم معظمه شكرانيه في ابو تريكه. صوت الحمله الكبير لمقاطعه مهرجان موازين خلى المطربه المغربيه سميره سعيد محدش يقدر يقف قدام الشعب، والشعب قال لا، زي الشعب قال المنتجات دي لا. انتوا عارفين ان في منتجات من اللي كانت مقاطعينها في المغرب اضطرت الشركات تغير اسم المنتج في اعتراف رهيب بنجاح الحمله، بقوه الشعب. لا عمل حاجه، لا خرب، لا حد طلع، اداء سلمي، ركع الحكومه. لان الشعب مفيش حاجه تقف قصاده لو بقى ايد واحده. درس بجد، درس. وستتواصل الدروس من المغاربه وغيرهم. وتذكروا هذه الكلمات جيدا. سميره سعيد اضطرت تخضع لكلام الشعب واعلنت اعتذارها عن المشاركه في المهرجان. عندها خيار، تعمل ايه؟ تيجي لناس هيقفوا بره ويطلعوا يقولوا لا وفي كل حته وهيقطعوا كل حاجه وهتتشتم وتتسب. ليه؟ على ايه؟ مش جاي. ما زالت الحمله بتواصل صداها الكبير في المغرب. حمله مقاطعه مهرجان موازين اللي هو درس جديد بيؤكد انه عندما تتحرك الشعوب وتعلن غضبها وعصيانها فإنها تستطيع أن تغير. التقرير ده عن حملة مقاطعة مهرجان موازين. هنشوف بقى، هنتابع مع بعض. هينجحوا زي ما نجحوا في المرة الأولى، هينجحوا، هيقدروا. كل التجارب اللي حصلت قبل كده، زي ما بقول لك، احكي لك بعد شويه على غاندي ايه اللي حصل، ازاي كان مرحله مهمه، مرحله العصيان المدني، مرحله تحرر الهند. هينجحوا ولا لا؟ المشهد في مصر انيل. عندي فيديوهات من المغرب، كان في لقطتين مهمين جدا هبقى اوريهم لك. لقطه الاول لاستقبال الملك، انت ما تتخيلش كان استقبال الملك في المغرب ازاي. وبقى يعني مش يعني كان شيء صعب جدا. الناس لاول مره تهتف في استقبال الملك بطلباتها في المغرب بعد المقاطعه. مشهد قد تراه بسيط، وانا باكد لك انه ليس بسيط اطلاقا، ليس بسيط اطلاقا. الفقر اللي في المغرب يعني تبقاش عارف مين افقر، احنا ولا المغرب، وبقى مش سر يعني ومش عيب، لكنه شيء مؤلم حقيقه. هنشوف هيقدروا يعملوا ايه. لكن المشهد في مصر لا يقل صعوبه. جبت لك في البتاع المقدمه الحكايه وصلت للقسط، لكن خلينا نبص اطلاله بس لان في حاجات في السوشيال حلوه قوي. اول حاجه الناس اتكلمت عنها بشكل يعني كبير قوي هي الاثار اللي طلعت من مصر. الاثار، بص بقى شوف الناس قالت ايه اللي هو افظع من اي حاجه. نيفين: وان سالوك عن الاثار في مصر فقل لهم لم يتبقى الا اثار التعذيب. كان جلال عامر كتب، معرفش انتوا جايبينها ولا لا، قال لك
من كتر تهريب الاثار لن يبقى في مصر الا اثار الحكيم، لن يبقى في مصر الا اثار الحكيم. الجدير بالذكر ان الاثار المهربه اتمسكت في ايطاليا مش في مصر، وده اكبر دليل على تآمر الدول الخارجيه لاحراج النظام المصري والرئيس. احمد ابو زيد قال لك احنا عارفين من مارس، ده موضوع مش جديد، بس احنا ما قلناش للشعب، يعني ما حكيناش عشان يعني مش موضوع يعني يا جماعه اثر ايه وبتاع ايه. قال لك لما بتيجي الحته بتاعت مسؤول اخواني السبب في تهريب الاثار لايطاليا ابقوا قولوا لي عشان بحب الحته دي قوي. كل واحد وله قانونه يا منصور، لكن الاقوى دايما قانونه هو الصح. الجزيره الاولاني المحترم بعيدا عن الجزء الثاني الحقير. في بلدنا دي تبيع حته سلاح تبقى مجرم، تبيع 1000 تبقى وزير، تسرق قطعتين اثار تبقى مهرب، تسرق 32,000 تبقى رئيس. لكن لو شعبنا اتحد هيبقى قوه لا يقدر يقف قدامها وزير ولا رئيس. فاهم يا منصور؟ فاهم يا شعب؟ فاهم؟ مسيرنا نفهم. 23,000 قطعة في 200 مليون دولار، حوالي مليار، أي ما يعادل اقتصاد شبه دولة. مايو ما تقدرش تخرج من البلد ب 10,000 جنيه، لكن عادي تقدر تخرج منها 23,000 قطعة آثار. طبعا الآثار المصرية كانت 800 وحاجة ولا 100، يعني عدد مش هي كلها، بس ال 23,000 خارجين من مصر. كل الناس لموا الآثار وخرجوها من مصر إنها أأمن حتة، لأن العسكر فيها اللي ماسكين الحدود ناس مخلصين جدا، فتقدر تهرب منها الآثار عشان تبقى عارف. يعني ضبط تابوت فرعوني بمطار الكويت، ضبط فاكرينه؟ ضبط 354 قطعة أثرية في مطار الشارقة، فاكرينهم؟ ضبط حاوية دبلوماسية بها كنوز أثرية في مطار إيطاليا، وكله خرج من الحدود المصرية بسلام. يا ريتني جبت أمي تحرس الحدود. مروة بتقول لك دول أطفال، بيقولوا النهاردة دول أطفال في إنجلترا، كلهم لابسين فانيلة محمد صلاح، ولم يتسنى لنا التأكد من الصورة. يعني النهاردة في مدرسة في إنجلترا ولا لا؟ يا ريتها جت في السيسي وانت لا يا صلاح. الدعاء اللي انا قلت لكم عليه خدوا يا رب يا رب. لم يستطيعوا ان يوقفوه بشكل عادي. الجزء الثاني لاهتمامات المصريين كانت طبعا بمحمد صلاح مع الاثار، فارسلوا لاعبهم ليوقفوه بهمجيه. انتوا ايه، نشط سياسي عامل معاكم ديل ولا ايه؟ ولا انتوا عايزين بتسلموه؟ اصابتك مش هتمنعك عن تحقيق الحلم النني. الموضوع ما فيش فيه اختيار، انت لازم ترجع واقوى من الاول. قول ان شاء الله عندنا هدف هنوصل له، حلم هنكمله زي ما بدأناه مع بعض. وده تويتة صلاح اللي بيؤكد انه هيلعب كاس العالم. اللي حصل الفنان الرائع عبد الله الشريف، اللي حصل بين تركي آل الشيخ والخطيب نسخة مصغرة من اللي بيحصل بين آل زايد وآل سعود وبين السيسي. هم عارفين ان هم مجرد شوار رز، بس ساكتين مقابل الرئاسة الشرفية لبلد بحجم مصر. صح لسانك يا عبد الله. قوية دي قوي. قال له انت بتذلنا ب 260 مليون جنيه يا تركي، ده طارق عامر يطبعهم لك على الجزمة في 10 دقايق. بس قال لك احنا بطلنا طباعة، بطلنا ماشي في الحرام. الرز ده ضيع جزيرتين وفضح الخطيب والنادي العريق. الدرس المستفاد: من لا يملك رزه لا يملك قراره. حمام. دكتور حازم عبد العظيم اللي تأكد خبر القبض عليه واللي اعلناه في اول كنا من اوائل الناس اللي اعلنا عنه بالامس. اشعر بقمة الخزي والعار اني قبلت في غفلة من الزمن نكون في حملة انتخابية لراجل يدمر مصر حاليا. اعتذر للجميع ولا الوم من لم يسامحني حتى الان. ابراء ذمة. بوست يعني بجد ربنا يفك اسره هو وكل اللي زيه. حاجة يعني. عند الزيادة القادمة لسعر البنزين والتي من المتوقع أن تحدث قريبا، لا أظن أن الشعب سيرضخ هذه المرة، وسيعلن الناس عن غضبهم بقوة وينزلوا الشارع بالآلاف قبل ساعات من تنفيذ القرار، ويقفوا بالطوابير أمام محطات الوقود لتزويد سياراتهم بالبنزين بالسعر القديم. جلال بيقلش. خلينا نروح تاني نرجع للمشهد في مصر.